خوتي ها هو الطويجين ديالنا. ها هو الطويجين ديالنا. تبارك الله الخبز كي جا واعر. بسم الله. ويلي ويلي ويلي. سير دارنا راسي، شوف عاد راسي. وليد لاعب الكرة، نخليو خوتي يجي. واش مشى؟ لا. واحد طويجين اخوتي، واحد طويجين ما شهيتكم فيه. جات السيدة اللي كيطفى ليا التليفون من الضو. جات اخوتي السيدة اللي مسحيها. ناري اخوتي على هاد الطواجين، كي جاكم الطاجين؟ كي جات؟ 10 على 10. ها هو العشاء. ها هو العشير، كل معاه وما تحضي منه، ماشي بحال شي بعضين لا بوبو. ها هو العشير، ياك العشير، ياك العشير. محمد شدو الجوع. اللحم كيكونوا مبدلين في الشو باتري وجو. هانتوما خوتي على اللحيمه كي جات هاي ديال الطاجين، جات ما شاء الله. هاي الشو وهاي هاي احسن من اللحم. مو حنا ماما ما كتجمعوش الخضرة هكا الا شاط سميتو كتروغوها الواحد جاع. احسن من الحمام ومحسن الحمد لله. ها العاملة، ها عاملة، ها عاملة محمد، ها علاش؟ جات اللحيمه ديال الدجاج. هذا راه ماشي دجاج بيض، هذا ديال ماراطون، يعني هذاك البيض اللي كيكون في الفيرما. المهم الله يعطي الخير لمولاه، مولاه الله يعطيه الخير. دجاجه مارادونا بدون سميه. هانتوما شو العظم ديالو ماشي سميتو كتسحب لكم كنكذب عليكم. هانتوما العظم ديالو يعني البلدي ديال الفيرما. خلينا نخوي ليا ناري غتمشي فيها الخابيه. ويك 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 ويك. الخابيه غتمشي. مع تسمع الدرب وتقول لك سلام الله. ردها البلاصة ديك راه 4 سنين وهي عندي. تقول لك سلام الله عليك يا رسول الله. شربت الماء بزاف، هادشي اللي كليت صافي غيمشي. اهبط ناري خوتي على الطويجين بالدجاج بلدي، راه اش غنقول لكم، ما شهيتكم فيه وصافي. هادشي اللي غنقول لكم حيت ما دقتوش المذاق ديال الطاجين بالدجاج البلدي. ناري الناس اللي عارفين المذاق ديالو راه شوفوا تبارك الله عليكم، اللحيمه كتجي فتية. قفض انا نوكلك عاوتاني، انا نوكلك عاوتاني باش تكبر دغيا تولي واحد الراجل. منك ما كاين، منك ما كاين راجل ديال بصح، راجل ديال عمر الدار. هاك ديالي كله ده. وتشد. ديالي كله. نوكلو والد نسبق لك اللحيمه، ها خلاص تاكل على راسك. هاك كل بعدا الخضرة. تشد طيارة اوه لا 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 لا، مالو باقي ديال على لا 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 لا. كل اخويا بيديك، كل هاكا الطواجين كل بيدك، الله يرحم بها والديك. ها سلام la famille ديالنا. هانتوما خوتي، هانتا السي ياسين، ياسين من اللي ساسفه قلتي لي عافاك اختي حكيمة، عافاك اختي حكيمة ديري لينا فيديو اوراق السيدر مطحونين كيفاش غندير لهم باش نغسل شعري. انا ملي كنبغي نشوف شعري ها هو كحل وتبارك الله حتى الشعر تيكون زوين، ملي كنبغي نصايب شابان ديال شعري هكا تندير. انا دابا جبتها شوية حيت تقاده ما بقاش عندي. ها انت ياسين شتي هاد الفيديو بزاف غيستافدوا منه، ولكن طلبني عليه ياسين مربي الشعر، ياسين من اللي ساسفه. ها انت خويا العزيز ياسين تقريبا راه قريب لي انا. ها انت شتا ياسين، ها ورق السيدر جديد، هادو هما اوراق السيدر يكون جديد، ها اللون ديالو شوف، وراه عرفتو راه الريحة ديالو قوية. ماشي الا جبتي اوراق السيدر يعطيه لك العطار يجيب الله قديم وكيبان لك قهوي، كيبان لك قهوي حتى هذاك اللون ما عنديش كيفاش نوريك اللون اللي كيبان. اللون كيكون قهوي، اللون كيكون قهوي بحال هكا، كيكون يعني قريب للكحل، هذاك راه قديم. اما هذا اللون هذا ها هو راه خضر، شوفوا ها شوف خضر. ها نتوما كيف ندير ليه انا خوينا ملي كنت كنمشي la salle راه هكا كندير ليه، كنخلطو وكنمشي لتما كنخليه ثقيل، كنمشي تما كنزيد ليه شوية ديال الماء الطيب باش نحطو على شعري. ها نتوما انا غنخلطو دابا بشوية ديال الماء. بسم الله. انا دابا ما غنديروش لشعري، ولكن غادي هنتشارك معكم كيفاش وغنحطو في الثلاجة. اغلبيا كنغسلو به، لا انا ولا غزلان ولا لبنات كنغسلو به شعر وجهنا، يعني كنديرو فيه بحال جيلي طويل. ديري لي غزلان هذا. هذا هو الشابان ديالي انا، اوراق السيدة. رجلي مهدد. هانت انا هكا نتشارك معاكم وكنوريكم الحاجة اللي كنصايب معتمدة عندي. هانت ياسين، هانت اللي طلبتيني قلتي لي عافاك اختي حكيمة ديري فيديو وريني كيفاش. شوفوا الرغوه، شفتوها؟ شو نخلي شوية لوز. هانتوما شو هانتوما، هانتوما شو شابان. هانت ياسين، هاد الفيديو بزاف الناس غيستافدوا منه، انما كما طلبني ياسين عافاك اختي حكيمة في ال live، عافاك اختي حكيمة ورينا كيفاش. ها انت خويا ياسين، ها شوفوا الرغوه، ها شو الرغوه، شو كي تندير الشابان. هذا هو الشابان ديال السيدة. ها انتم شوفوا الرغوه. ها دابا انا غنتشاركوا معكم ها في البشرة ديالي. وانا عندي حساسية، يعني كنرتاح على الاوراق السدر، لا في شعري لا في وجهي. وغزلان حتى هي ياك غزلان؟ شوفوا حجباني راه حتى هما كندير لهم. هانت غزلان حتى هي غديروا دابا. هانتو شفراني كلشي هانتو ما فيه حتى ضرر. هانتو ما كيبانش حيت هو صافي دار دابا شابان، ولا على شكل شابان، دار هذيك الرغوه. فقط اخوتي كنشارك معاكم. هانتوما ونزيدكم والله القسم وحق لا اله الا الله وحق جلاله الرحمن ما غربلتو، حيت انا هاد العشاب هذا عنده مسكين شي مشاكل، يعني ما بغاش بزاف الناس من عائلته يعرفوه فين كاين. اما قال لي غنخليك تصوري بزاف العشوب عنده جداد، هذا كيجيب شي حاجة زوينة. شوف انتم ما مغربل ما والو، شفتوا ما مغربل ما حتى حاجة، باش تعرفوا اوراق السدر اللي تيكونوا زوينين وجداد وصحيين. تقبط الزين تقبط الزين اختي. قلتي حجبان كيوليو بحال ديال بوشعيب، اوراق السدر. هانت. دوشتها في الصباح دوش، غنعاود نصايب لشعري، ولكن بغينا هنيت مع تقادا ليا داك جيلي طوايو ديال باش كنغسل وصافي، غنديرو في الزوبيره وغنخليه. بعض المرات شنو كندير ليه؟ بعض المرات انا غنوريكم كيفاش، انا غنوريكم المتابعين واحد الطريقه اخرى عاوتاني قليل اللي غيوريها لكم، واحد الطريقة اخرى. اوراق الصدر راه فيه بزاف، ما غتحدوش المجاملة ديال الاوراق السيدي. بعض المرات عاوتاني كنشوفوا كيولى، هانتوما شو التليفون كيطفى ليا ما الضو، شوفوا كيولى، شو كيولى دار رغوه. بعض المرات كندير لهاد الحفيرات هادو، هاد التقيبات هادو كندير لهم هكا باش كيعطيوني هذيك الصابونه، وكنديرها في الفريكو حتى تولي على شكل صابونه. هانتوما كنهز وحده كنبقى نغسل بها وجهي. هانتوما والله خوتي بلا احسن صابونه هاد سميتو ديال. دابا غنخلي لك شوية ياك، بغيتي انت الوجه صافي نعمر هاد اللعيبات على شكل صابون. بغيتي لبنى؟ بغيتي لبنى؟ اه. صافي شوية كافيكم. اش درتي تما؟ بغيت نديرو على شكل صابونه. هانتوما بعد ديريه زعما يجمد، بعد يجمد، يجمد كما كنت ندير ليه هذيك المرة. كيما درتي ديك المرة ملي كان تيجمد هكا كنهزو بوحده كيولي على شكل صابونه، كتبقاي تهزي. الوجه كلشي زوين، كلشي صابون، كلشي. ما عطيتك وحده هذاك النهار واحد المربع، مالك ما اختي ما عرفت مالك. لا انا حيت زعيمه هانتوما بحال هكا، وكنحطو في الفريغو، تنخليه في الفريغو حتى يجمد، وكنبقى نهزو حيده بوحيده كنغسل بها وجهي. غنديرو دابا في المجمد. نزيد شوية ديال الضو. هانتوما بحال ما درت ليه، حيت مطحون هاد العشاب هذا اصلا. الحلبة كيطحنها قدامكم، اليازير كيطحنو قدامك، عنده كتقولي لي صايب ليا العشوب ديال الزيت ديال العشوب كيطحنهم قدامك، كتقولي لي عطيني الحلبة مطحونه كيطحنها قدامك. ما كيطحنش هو كيدير في القراعي، لا كيعطيك كرسي كيقول لك ريحي وكيقول لك كاين العشبه اللي بغيتي. كتقولي مثلا اليازير او الحلبة او الصوجه او داك الخزامه الزرقاء كيديرها وكيطحنها قدامك، كيقول لك هاد القشور واش بغيتي تخليهم ولا غتاخديهم. هو كيعطيهم لواحد مول الدجاج، هذاك القشور هذاك كيعطيهم، بغيتي تاخديهم تاخديهم حيت ديولك صافي، كتخلصي ليه هذاك الشيء اللي خديتي وكتزيدي في حالك. بحال ما درت حتى حاجة لوجهي، شو حيت مدقوق بزاف وما فيه حتى حاجة رقيق. صافي ملي كديروا وجهكم كتبقاو ديروا بحال هاد الطريقة هادي. انا وجهي راه ما كندير لا كيس لا حتى حاجة، انا ذاتي كلها ما كنحكش، يعني خرقه وجهي الدور صافي. هاد سميتو عندكم حتى العرعار، شي العرعار حتى هو غنجيبو ان شاء الله وغنصايب معاكم الصابون ديال العرعار. العرعار حتى هو بحال السيدر كامل، غير العرعار اخوتي فهو ما كيديرش الرغوه، العرعار ما كيديرش الرغوه، ووراق السيدر كيديروا الرغوه. بغيتو ديروا الصابونه ديال العرعار بحال هكا، غتاخذوهم حتى هو تيكون خضر. حتى هو راه كاين العرعار قديم وكاين العرعار خضر. باش تعرفوا الخضر جديد من القديم، يكون العرعار عاوتاني كما وريتكم يكون خضر، هذاك هو الجديد. كان قهوي او كحل راه قديم هذاك، فهمتوني الخوت؟ هادشي اللي بغيت نوضح لكم. وكتشدوه حتى هو كديروا ليه كما درت ليه في مونينيكس. من الاحسن مونينيكس، عرفتي علاش؟ حيت كطحن مزيان وكيطلع هذاك الرغوه. اما بيديكم كيجي شويه مع. هانتو خوتي دابا غسلت وجهي، التليفون راه كي هانتوما دابا غسلت وجهي بالماء، الماء ديال الروبينه. انا اصلا وجهي ما كنغسلوش بالماء ديال يعني الماء سخون، ها هو واخا لصق لي شوية هنايا ماشي مشكل. المهم دابا راه شللت وجهي بالماء. انما بنادم يعني خاصو يدير شي حاجة اللي هي زوينة كيستافدوا منها الناس. اوراق السيدر شحال من وحده قالت لي كيفاش وشنو كتليق، وهذه هي اوراق السيدر كينشفوا البشرة. اي متفقه معاكم، كينشفوا الشعر متفقه معاكم، ولكن في المرة الاولى والمرة الثانية والمرة الثالثة. اما الا مشات البشرة ديالك تصافي ولفت هذاك اوراق السيدر اولا الجسم ديالك كامل اولا شعرك الا مشاو صافي ولفوا هذاك اوراق السيدر، صافي ما كيبقى لا تنشيف لا والو، صافي كيزيد شعرك كيطوال وكيرطاب وكيقوى، والبشره ديالك حتى هي صافي كتولف هذاك سميتو. راه اي حاجة زوينة واي حاجة مذكورة في القران ديما كتلقاو فيها يعني شي حاجة بحال هكا كتنشف البشرة. حيت كتخرج يعني هذوك الخلايا الميتين وهذاك هذاك الحبوب وهذاك الشيء كامل كيحيدو، وحتى العين كتحيدو، يعني كتنقص عليك حتى العين. بنادم اللي ديما مطحطاح وهذا تبخر باوراق السيدر زوينين. انما انا البشرة ديالي حساسة ومازال كنغسل باوراق السيدر، ما كنستغناش على اوراق السيدر. وحساسه، ومن واحد الجهة حساسة، ومن واحد الجهة فيا النمش. راه كيبان لكم وجهي كامل من النمش بالنقاطي، وجهي كامل انا كنشبه لخوالاتي، يعني الناس ديال الهواره فيهم بزاف الناس فيهم هاد النمش هذا. انا امي من الهواره، امي هواريه حقيقية حره. انا كنشبه الوالدة ديالي الله يرحمها، وكنشبه لخالاتي، يعني شوفوا لحمي كامل منمشه، انا فيا النمش. يعني علاش كندير هاد؟ ماشي زعما باش نحيد النمشه ولا لا، كنرتاح لاوراق السيدر فقط. لا شعري كنصايب بيه شامبان، لا البشرة ديالي كادوك شفتو هذوك المربعات ديال الثلج شام كنعمرهم، كنبقى نهز منهم وحده بوحده وحده بوحده، كنغسل بها صافي وكنرميها، ما كنش نحطها ولا كنديرها في شي لعيبة، كنعاود نغسل بها عاوتاني في العشية جوج مرات في النهار. راه مزيانين اللي كتغسلوا بها، يعني هي باش زوينة هذيك البقعة ما كتبقاش تهز شوية بشوية شوية بشوية، اولا كتدير كلشي وكتجمعو في شي سوبير وكتحطو في الثلاجة، وقت ما بغيتي تغسل كديرو، ولا كتزيد ليه شوية ديال السكر عاوتاني الا بغيتي ديرو الجسم ديالك كامل بحال شكل هذا، بحال شكل اش كيقولوا لي شنو هي ها، ولا كتزيدوا ليه سنيده وكديروه بحال هكا، كتاخذوا واحد الكمية اللي كبيرة وكتزيدوا واحد نص باكية ديال سنيده وكديروه على شكل gommage وكديروه في واحد السوبيره، كتزيدوا ليه شوية ديال العكر فاسي، كتزيدوا ليه واحد سميتو شي يعني بحال شوية واحد نص علاقة ديال نص معلقه ديال الخزامه، وكديروا على gommage هكا ديال الحمام كيرطب الجسم. وهذا الشيء خوتي اللي كنديرها كنتشارك معكم، ما راه كلشي كيعرف زعما يعني كلشي كيعرف لاش كيصلح هذا اوراق السيدر. انما انا كنتشارك مع المتابعين ديالي وهذا والسياسي طلبني عافاك اختي حكيمة في ال live، وشرحت ليه كيفاش، وقيلا ما فهمش ولا شنو، وبغى يشوف بعيني كيفاش كندير ليه، صافي طلبني وها انا تشاركت معاك اخويا ياسين، والله يوفق الجميع. باش نحط هادو هما وها انتم على واحد البريريد ديال اتاي، ها هو السيدر ديالك. حيد هذا. تنخاف تفرض على الكاس بحال هذاك النهار. حيد هذا. صافي جمعيهم هذيك انا كنسميها قنبلة، هذاك اللورون.